طيب التشكيل المتوقع بالنسبه للنادي الاهلي، الراجل الخواجه الدنماركي مش متوقع انه يعمل اي تغييرات، لان هو دايما في قاعده كده بيقول لك لا تغير فريقا فائز. فهو مش من هواة التغيير، بالعكس انا واضح قوي من هواة تثبيت التشكيل. هو بيحب يثبت التشكيل على حد ما الدنيا تنسجم والدنيا تمشي معاه، وهي دي فكره منطقيه جدا. انت حاليا في مرحله انقاذ، مرحله الانقاذ تتطلب تثبيت تشكيل ما تتطلبش روتيشن. انت عشان تمشي لازم تثبت التشكيل، اللعيبه تحفظ بعض، تطلع لك احلى ما عندها، وتبتدي تعمل روتيشن لما توصل للبيك عشان ما تنزلش من عليه. يعني انا النهارده لما اوصل للبيك هبتدي رغم الانسجام التثبيت التشكيله في ميزه في الانسجام، ولكن في عيب النهارده حفظ. فلازم ساعتها اعرف الوقت المناسب اللي هبتدي امتى اعمل روتيشن. فهو غالبا مش هيعمل حاجه، هو في 9 لاعبين غالبا هيلعبوا زي ما هم. هيلعب بالرباعي الدفاعي ياسين وياسر، وطبعا ياسين وياسر عشان بس شيء تواباتهم الدفاع الافضل، وانا شايف ان هم الافضل في مصر رغم انهم الاثنين مش في منتخب مصر، لكن انا شايف ان هم الافضل في مصر ياسين وياسر. خلاص يعني، وانا بقول لك كده منتهى الالم، يعني انا مش عنديش قناعه بس ابراهيم قوي، ولكن ان كل انا شايف ان هو فعلا الافضل. محمد اسماعيل ولد كويس على فكره كويس، ولكن انا شايف ان ياسين مرعي احسن منه. يعني انا مش زعلان قوي احنا ما جبناش محمد اسماعيل، احنا جبنا ياسين مرعي. عندك محمد هاني وعندك هيلعب كوكا، هو ما فيش مجال انك تلعب بشوكي في ماتش زي كده، لان شوكي مهما كان هو جسمه قليل ناحيه دفاع عنده مش احسن حاجه، مش بيخش في النص كتير عشان يعمل زياده العدديه اللي ممكن يعملها كوكا. ثانيا كوكا المفترض ان هو واخد دفعه معنويه قويه بالماتش الحلو اللي عمله قدام الزمالك في الدوري. اي نعم هو خد على دماغه من حسام حسن لما ما خدوش المنتخب، بس الله اعلم التاثير هيبقى عامل ازاي. نص الملعب اعتقد ثنائيه مروان عطيه وديانج هتكمل. انا عايز اقول معلومه ان الاهلي بيفضل اكرم توفيق، ودي من اغرب المعلومات اللي انا سمعتها. اعتقد اللي ورا القصه دي صلاح حفيظ لان هو بيحبه. طيب اللي قدامهم بقى مين؟ اللي قدامهم زيزو، وعلى اليمين بن شرقي على الشمال تريزيجيه، وهيحصل بقى اللامركزيه اللي كانت بين الثلاثه في الماتش اللي فات. في ناس في اقتراح موجود في الجهاز الفني المصري مش الاجنبي عشان بس تبقى عارف، بيقولوا طب ما نلعب محمد بن رمضان يبقى ثالث في نص الملعب يمسك كوره وده مكانه، ونخلي زيزو يمين وتريزيجيه وينج شمال، ونقعد بن شرقي يبقى ورقه، يا اما ننزله مهاجم مكان جراديسار وشريف اللي هم مش جاهزين. لكن اعتقد الفكره دي مش لاقيه قبول قوي عند الراجل، لكن ربما نشوفها. اذا انت النهارده المركز الاخير هو جراديسار، نمره واحد جراديسار، نمره اثنين محمد شريف لو جراديسار مش سليم، محمد شريف سليم لكن محمد شريف راجع من الاصابه، ورقم ثلاثه محمد علي رمضان. محمد شريف برضه نفس الجهاز الفني المصري بيتكلم معاه، محمد شريف تقريبا جاب 8 او 9 جوان في الزمالك، فهو كعبه على الزمالك، فدي هو الراجل بيبقى فايق في ماتش الزمالك وبيبقى كويس يعني. راينا في القصه دي ان جراديسار، انت لو عايز مهاجم صندوق جراديسار هيبقى الافضل. لو هتلعب تحولات يبقى محمد شريف هيبقى الافضل. لو انت اخترت ايه مهاجم، محمد شريف يجيد التحركات في ظهر الدفاع، وجراديسار برضه يجيد ظهر الدفاع عشان تبقى عارف لو انت عايز تفكر. وجود بن شرقي في خط الهجوم، يعني وجود بن شرقي في خط الهجوم هيديك بس ناحيه ان في واحد مهاري كده، فلو حصل تكتل دفاعي يبقى في واحد حريف في منطقه الجزاء، لكن ساعتها العرضيات هتبقى ميته، فانت مش هينفع تلعب على العرضيات. فانت لو لعبت زيزو يمين ولعبت بن شرقي مهاجم يبقى انت كل لعبك هيبقى لتريزيجيه. خلاص. طيب الزمالك رباعي الدفاع لن يتغير، هو اسماعيل والونش لان خلاص سمع جديد ضرب عليه، وعمر جابر وفتوح، وطبعا هيقف عوض خلاص لان هو رجله في الملعب وهو لا يقف مع ان صبحي سليم. نص الملعب راح شحاته. السؤال بقى هل هو زي ماتش هيبقى احمد ربيع ويخلي عبد الله السعيد الشوط الثاني عشان يخلي 2 6 عشان يواجه الضغط العالي اللي عمله الاهلي قدام الاهلي ماتش قدام سيراميكا، عمل ضغط عالي جامد جدا بست لعيبه. فالنهارده لو وقفت لهم القصه دي، طيب عبد الله السعيد هيعرف يخرج من الضغط لان الطويل بيعملها حلو، يعني الكره الطويله بيعملها حلو، والفيجن عنده حلو، والسكاوتنج اللي بيعمله بايده حلو بعينه حلو. ممكن يكون لياقته مش هتسمح له قوي انه يكمل الدنيا، فالناحيه الدفاعيه تبقى عنده ضعيفه، فالكلام ده لو انت بتلعب في مساحات. فهو لو بيلعب تحت الكوره عبد الله السعيد هيلاعب الحته اللي هي 6 او 8 اللي متاخر ده في الكوره، ممكن يعملها كويس، فبالتالي ممكن يعرف يطلع الفرقه بالكوره مع ناصر ماهر قدام بقى. هو ده الكلام، هو مفيش خلاف انه يلعب بسيف الجزيري، مش هيلعب بعمر ناصر، عمرو ناصر مش هيلعب سيف الجزيري. خلاص حلو كده. يبقى باقي مركزين. الماتش اللي فات بدا بغير الدباغ وبنتاج، هو ده وينج يمين وده مش موجود، افضل اختيارات عنده من وجهه نظري. البديل بتاعهم الاثنين محمد شريف اللي هو نزله الماتش وطلعه، يعني الماتش اللي فات نزله ومن كتر ما كان وحش في الماتش طلعه. محمد شريف ممكن يلعب يمين وينج شمال. طب مين تاني ممكن يلعب شيكو بنزا؟ اخونا احمد عبد الرؤوف ما عندوش اي ثقه في عبد الحميد معالي، وطبعا في جوان الفي. توقعات انا الشخصيه انه غالبا هيبقى عودة الدباغ جنب سيف الجزيري، ووارد قوي نبدا ببنتاي قدام فتوح، بحيث ان هو حتى لو بنتاي مش سليم وما كملش الماتش مش هتفرق قوي، ساعتها بقى ينزل شيكو بنزا، انما هو مش هيغير في القصه دي كلها يعني. ده رايي انه غالبا هيبقى بيهم يعني. وممكن يخلي جوان 2000 على دكه البدلاء يلعب بيها طرق، يعني انا ايه عندي جوان 2000 يقوم يسخنه كده عشان ايه يخوفه كده او يعمل ايه ورقه تكتيكيه. طيب على الورق، على الورق انت عندك جبهه قويه في الناحيه الشمال سواء فيها تسجيل بن شرقي، على جبهه مش احسن حاجه بتاع عمر جابر اللي ما عندوش مساند ممكن يمين ولا الدباغ، فبالتالي ونص الملعب هيرجع بكتير ناحيه اليمين، فده ممكن يفتح مساحه في العمق، لكن مشكله الاهلي ان هو ما بيهجمش قوي من العمق. خلاص. طيب الناحيه الشمال، الناحيه الشمال اللي هيبقى فيها اثنين بنتايج وفتوح هتابع ناحيه محمد هاني، فلازم اللي بيلعب ناحيه اليمين يكون بيعمل واجب دفاع كويس. فالحمد لله شوقي ولا شوقي ولا بيعمل دفاع اصلا، فده برضه للاسف هيخلي فيه نص الملعب مروان عطيه وغالبا قلب ينجب يمين انه يدافع اكتر على هذه الناحيه. فهو الفكره انه يحصل ايه؟ انه بيجمع ناحيه الشمال ولا ده بيخش في النص، في اثنين مهاجمين في النص وفي اثنين ناحيه الشمال يعملوا جبهه ويعملوا عرضيات لجوه المنطقه للمهاجمين اللي موجودين هم سواء سيف ولا علي. فالخطر في ايه؟ ان النهارده هيخش اثنين هيمسكوا اثنين، لازم واحد من نص الملعب هيرجع، يرجع مع مين؟ يرجع مع الباك اليمين يدافع مع لان الوينج اليمين ما بيرجعش كويس، فلازم الباك الشمال اللي هو كوكا يرجع يضم ثالث مع المدافعين عشان يعمل الكفرنج، فساعتها ده هيدي مساحه الناحيه اليمين، ممكن يدخل من ناصر ماهر عمر جابر يعملوا خطوره. هو الماتش اللي فات مع كده، يعني ماتش بيراميدز جبهه اليمنى كانت جبهه ميته، عمر جابر حتى ما تقدمش ناصر ماهر كان بيخش فيها، حتى عشان بس كلام ايه يبقى واضح، ما كانش في حد يخش فيه، حتى لما نزل احمد شريف مكان ولاد الدباغ برضه كان دايما بيخش في العمق، ما كانش بيعمل جبهه من ناحيه اليمين، يمكن عشان ناحيه الشمال في بيراميدز كان فيها اثنين باك شمال، يعني كان حافظ قدام محمد حمدي، فعشان كده هو ايه الدنيا مش كانت ممكن مش عارف يهجم شويه، لكن انا مش قادر اتكلم. طيب الحل بقى ايه؟ ان لازم لو قلنا ان الي ديانج هينزل مع يعني النهارده احمد فتوح، ان بنتايج هيبقى ماسكه الباك اليمين بتاع الاهلي اللي هو محمد هاني، فلازم الثاني ما يمسكوش واحد من المساكين، يعني ما يخشش معاه ما يبيعش نفسه ابراهيم يخش مع بنتايج، لان كده هيبقى سعوديه الدباغ وسيف الجزيري هيبقوا اثنين جوه المنطقه فيعملوا خطوره مع ناصر ماهر اللي جاي من القلب كده، هيبقى فيه احتكاك بالعمق. فالحل الوحيد في القصه دي كلها ان لازم الوينج اليمين والشمال يكونوا بيعملوا واجب دفاع بشكل جيد، فده هيتطلب مجهود كبير جدا من النادي الاهلي في اول نص ساعه، فهي ده سلاح ذو حدين، ان انا اول نص ساعه اخش ضغط عالي وارتداد وحاول بدون كوره وضغط ضغط ضغط، فده هيخليني اللقطه بتاعتي تقع، لكن ممكن يخليني اجيب اهداف. فانا لو حصل ان انا زي ماتش سيراميكا جبت جون هيفرق معايا، لكن اللي حصل في ماتش سيراميكا ان انا كل اللي عملته في نص ساعه ضيعته بالغلطه الدفاعيه اللي دخلت الجون فيا. فانا النهارده لو كنا في ماتش سيراميكا بعد ما جبنا الجون كتبناه بالثاني كانت الدنيا مشيت احسن من كده والماتش بقى اسهل من كده، ولكن الاهلي للاسف ضيع فرص كتير. رايي انا في القصه دي كلها
ان هو الزمالك بالخطه اللي هو بيلعبها دي انا لازم العب عليه ضغط عالي، ولازم العب بونجات بيعملوا واجب دفاعي كويس، وللاسف انا ما عنديش وينج بيعمل ضغط واجب دفاعي كويس، الفريق كله غلطان محمد طاهر. عشان بس انا بقى ايه ابقى واضح معاك، ودي ماساه. فيبقى انا الحل ايه في وجهه نظري انا ان العب بالخطه المفضله للراجل اللي هي 5 3 2، احط محمد هاني مساك تاني باك تالت جنب ياسر وياسين، وباك شمال محمد شكري باك يمين عمر كمال، عشان يعملوا القصه دي كلها، والعب باثنين ارتكاز اللي هم اجي ديانج ومروان عطيه، واحط الثلاثه بتوعي قدام اللي هم اشرف بن شرقي مع زيزو مع تريزيجيه، بيعملوا اللمه الكتاليه اللي كانوا بيعملوها مع الهجمات المرتده مع الضغط الجبهتين اللي هم يبقوا شغالين بشكل كويس، فبالتالي يقدروا يعملوا الضغط 7 على 8 بشكل جيد. يعني تضغط بديانج ومروان عطيه على القلب، والباكين بتوعك يضغطوا على الباكين بتوعهم، فبالتالي غصب عنه هيضطر يرحل لعيبه نص الملعب لورا عشان ينزلوا في التحضير، تضغط عليهم بالثلاثه بتوعك اللي انا قلت لك الثلاثه اللي عندهم مركز اللي هم زيزو وبن وتريزيجيه، تضغط عليهم ساعتها وجود ان هم في 7 لعيبه وراهم هيخلي الواجبات الدفاعيه اللي مطلوبه منهم هتبقى اقل شويه. فده رايي انا للمباراه لو انا اللي بحط خطه المباراه. لكن الاهلي بقى عنده مشكله كبيره جدا، يعني الاهلي عنده خطوره جدا في ان عنده زيزو، ان في 3 لعيبه بيتحركوا لا مركزيه. زيزو بيتحرك هو ماشي في القلب فممكن يخش ويشوط، ممكن يطلع يمين يعمل عرضيات، ممكن يخش على الشمال برضه احيانا بيحاول يعمل عرضيات. عنده بن شرقي لعيب حريف بيقف على الكوره وبيفكر وبيمرر وبيناول، فانت شرقي في حد كتير مع الفريق. وعنده تريزيجيه اللعيب اللي عنده اللعيب اللي عنده مهما اتكلمت عنه، ومهما قلت ان انا مش بحبه قوي شايف ان هو في مشكله ان هو اوفر ريت، ولكن في النهايه هو عنده اساسات كوره قويه جدا. فتريزيجيه وعنده سرعه وقوه، فهو انت عايز توصل لديناميكيه بين الثلاثه دول. انت وصلت بيها الماتش اللي فات عملت لما مركزيه لكن ما ساعدكش مستوى جراديشار، مع انه جاب جون مهم جدا الماتش اللي فات. لكن واضح ان جراديشار بيعمل اللي الراجل عايزه، انا بتحرك بالثلاثه دول جراديشار بيعمل اللي انا عايزه. لعيبه الزمالك سواء محمد اسماعيل ولا الونش المفترض انهم بيعرفوا يلعبوا كوره، فبالتالي لو ضغطت عليهم ممكن يلعبوا كوره كويس، يعني ممكن يلعبوا كوره كويس خاصه لو نزل معاهم عبد الله السعيد. هينزل معاهم عبد الله السعيد هيطلع الزمالك بكوره كويس وظهر مدافعين، فعشان كده دي هتبقى ازمه، لان انت هيبقى عندك مشكله ان لعيبه النص ممكن تسرق. فالفكره بقى ان نظريه كابتن ماجد لما كان دايما يقول لك من سيحرز هدف اول مره تفوز بالمباراه، كان دايما إن الهدف الاولاني بيدي دفع بشكل ما او باخر. احمد عبد الرؤوف بيفكر كتير بيتكتك كتير وبيغير كتير، ودي احيانا قد تكون ميزه وقد تكون عيب، لان مش كل الماتشات محتاجه الفلسفه الزايده، لكن هو من نظريه المدرب يحب كل شويه يغير ويلف تشكيل لعيبه في الملعب.